السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله جميع أوقاتكم بكل خير وعافية. حاب أتكلم عن موضوع مهم جدا، وهو في نظري من أكثر مشاكل البشر الاجتماعية هذه اليومين منه. هذا الموضوع قبل ما أقول لكم اللي أثارني وخلاني أتكلم في هذا الموضوع هذا الفيديو القادم. اسمعوا الفيديو أول شيء. واحد، مهما طال انتظارك إياك أن تركب القطار الخطأ فالخسارة ستكون أكبر. 2، إذا ركبت القطار الخطأ أرجوك انزل في أقرب محطة لئلا تتضاعف خسائر. بصراحة شريحة كبيرة من الناس سواء ذكور وإناث كثير من مشاكلهم، إذا مو هو غالب المشاكل اللي عندهم، بسبب أنهم في القطار الخطأ. يعيشون في بيئة ما تناسب طموحاتهم، ما تناسب. أنا ما أتكلم على البيئة اللي الله سبحانه وتعالى يعني خلق فيها وجعلك منها، لا، لكن عندما يكون القرار بيدك تعيش مع ناس وتمشي مع ناس وتخاوي ناس يختلفون معك في الطموحات، يختلفون معك في الأشياء اللي أنت تتمناها. هذا هو القطار الخطأ. فلا بد أنك تنتبه. حاول أن الناس اللي يكونون معك، لا هو بشرط أن اللي معك يعني لازم يوافقون على قراراتك وعلى آرائك وعلى الأشياء اللي أنت تقولها، لا أنا ما أقصد كذا، لكن على الأقل إذا طرحت فكرة أو طرحت رأي إذا ما قبل ما تجد معارضة تأنيب. إذا كان عندك طموح ما تجد من يعارض هذا الطموح، تجد من يشجع. واضح؟ بينما لو أنك في القطار الخطأ ستجد أمام كل فكرة تطرحها معارض، ستجد أمام كل رأي تذكره شخص يعارضك وهو والله مو عارف ليش يعارضك، لكنه فكره فعلا غير فكرك. ولذلك يا شباب، والكلام للجميع، احذر أنك تكون في القطار الخطأ. دائما اختر القطار بعناية. ترى يوم تسمعون أحيانا يقولون لك فلان عنيد، الحقيقة هو مو عنيد، لكن فكره غير فكرك، الزاوية اللي ينظر منها غير الزاوية اللي تنظر منها، لكن هذه يعني بسبب أنك جالس في القطار الخطأ. فدائما اختر القطار بعناية. الله سبحانه وتعالى عندما أرشد نبيه صلى الله عليه وسلم في القرآن قال: واصبر نفسك مع من؟ مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. واضح؟ فلا تكن في القطار الخطأ، ودائما حاول تراجع المشاكل اللي انت تعيشها مع أصحابك، قد يكون أنت جالس في القطار الخطأ. السلام عليكم. والله يا جماعة الخير، الموضوع هذا تحديدا من كثر ما هو محرقني ودي اني اعيد الكلام واكرر الكلام ويصل الكلام لشباب المملكة كله، لأن بصراحة كم تضيع من أعمار الشباب وأعمار الشابات بسبب أنهم جالسين في القطار الخطأ. يا أخي، مجلس العقاريين تلقاه كله عقاريين، مجلس ملاك الإبل في الغالب كلهم ملاك إبل، مجلس أهل الغنم كلهم تلقاهم أهل غنم في الغالب، يعني عرفت؟ فالناس يجلسون دائما مع أصحاب صنعتهم. واضح؟ فأنت حاول أنك تشوف طموحاتك، تشوف الأشياء اللي أنت تتمناها في حياتك، وحاول أنك تختار من يساعدك ويعينك على أنك يعني بإذن الله تعالى تحققها في قابل الأيام. تكفون يا شباب. الخوة أنا ما أقول لك اقطع الناس أو اتركهم، أنك حاول أنك لا ترتبط إلا بمن هم في مثل طموحاتك أو ممن يعينك على تحقيق طموحاتك. أما أنك تخاوي لك ناس والله لا عندهم طموحات ولا يبغى يكون شيء في المستقبل، ولو أنك ذكرت له طموحاتك وأنك ودك تكون شيء كسر مجاديفك أو أنبك بكثرة التجريح والاستهزاء، معلش. السلام عليكم. عليكم السلام. طيبين وفي حالهم. أما أنك تربط علاقة صداقة وأخوة معه، لا، معلش. فلا يضيع عمرك، لا تقول هذول عيال عمي ولا عيال خالي ولا والله اني ما اقدر فيهم. معليش، انا ما اقول لك قاطعهم، لكنك احذر واركب القطار الصح اللي باذن الله تعالى يجعلك في قابل الايام انسان اخر.